السلام عليكم، اهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لكم طريقة عمل طقم لانجري، الجزء الثاني من طقم اللانجري. طبعا الجزء الاول هتلاقوا اللينك بتاعه في الوصف اسفل الفيديو، والجزء الثاني منه هو البانتي. انا هوضحه لكم بالتفصيل، بس ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وما تنسوش تنتسبوا معايا في القناة، وشكرا لكل اللي انتسبوا معانا. ودلوقتي هبدأ أشرح لكم طريقة عمل البانتي. مبدئيا كده علشان ننفذ البانتي ده احنا بنشتغل الوش لوحده والظهر لوحده، وبنبدأ نشتغل يعني الجزء الأمامي من البانتي بنشتغل لوحده، والجزء الخلفي من البانتي بنشتغل لوحده. والخطوة اللي بعد كده بنبدأ نشبك القطعتين في بعض، سواء في الجنب أو في الجزء بتاع الحجر. هبدأ أوضح لكم ده. أنا اشتغلت قطعة وهنشتغل القطعة مع بعض، القطعة التانية الاتنين الجزئين بيبقوا نفس المقاسات بالظبط. طيب، أما بالنسبة للأدوات اللي أنا هستخدمها، انا هستخدم خيط قطن وهستخدم معاه ابره مقاس 3.5 ملم. طبعا انت تستخدمي مقاس الابره المناسب لسمك الخيط اللي انت هتستخدميه، وهستخدم مقص وعلامات غرز، وهستخدم كمان المزوره علشان نقيس تقيسي المقاس بتاع البنتي، لان هنشتغل الجزء الامامي زي ما وضحت لك، هنشتغل الجزء الامامي لوحده والجزء الخلفي لوحده. فبنحتاج ان احنا نشتغل بالمزوره. طيب، هنقيس ازاي؟ بنجيب المزورة، وليكن ده البنتي اللي احنا هنشتغل عليه. بنحتاج ان احنا نقيس بالمزورة كده. تمام، البنتي تمام بتقيسي بالمزورة الجزء ده من هنا، من الجزء الوسط للوسط. تمام، ايا يكن الجزء الامامي او الخلفي، الاتنين هيطلعوا واحد، لان لما بيطبقوا بتبقى الجزء الامامي زي الجزء الخلفي. تمام، فبتقيسيه كده بالشكل ده، بناء عليه بتبداي تشتغلي سلسله على حسب المقاس اللي هو هيطلع لك. مش بناخد الدوران كله، لا، هناخد المقاس بتاع الوش بس. تمام. طيب، يعني انا هنا بالنسبه لي مقاسه 25 سنتي، فبنشتغل هنقص 2 سنتي علشان لما بنيجي نشتغل على السلسله. تمام، لما بنيجي نشتغل على السلسله بتكبر معانا بما يعادل 2 من 2 ل 2.5 سنتي. تمام، فانا هشتغل سلسله مقاس 23 سنتي، ولما نشتغل على السلسله فوق كل غرزه سلسله غرزه عمود بلفه هتدينا ال 25 سنتي. طيب، هنبدا نشتغل مع بعض دلوقتي. زي ما وضحت لك هبدا اعمل غرزه سلسله بمقاس 23 سنتيمتر اهو بالشكل ده، غرزة سلسلة بمقاس 23 سنتيمتر. طيب، انا هنا اشتغلت غرزة السلسلة بالمقاس اللي انا محتاجاه. طبعا انت على حسب المقاس اللي انت محتاجاه. الخطوة اللي بعد كده باخد لفة على الابرة وبسيب غرزة تانية، بدخل في الغرزة رقم 3 بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة بالشكل ده اهو. بشتغل بعد كده بشكل تلقائي فوق كل غرزة سلسلة غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة كده. اوكي، بكمل كده بنفس الطريقة فوق كل غرزة سلسلة غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لنهاية السطر، وهرجع اوضح لك هنشتغل ازاي بعد كده. اشتغلت كده بنفس الطريقة فوق كل غرزة سلسلة غرزة عمود بلفة لحد ما وصلت لنهاية السطر. الخطوة اللي بعد كده هرتفع ب2 سلسلة وهلف القطعة بتاعتي وهشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لنهاية السطر كده بنفس الطريقة. تمام، يعني انا بشتغل كده زي ما انت شايفة اهو، فوق كل غرزة عمود بلفة غرزة عمود بلفة. تمام، لحد ما بنوصل لنهاية السطر، وبنرتفع بالأسطر كمان فوق كل غرزة عمود بلفة غرزة عمود بلفة لحد ما بتوصلي للجزء بتاع الحجر. يعني بتقيسي برضو بالمزورة. تمام، من الجزء بتاع الوسط لحد ما بتوصلي لجزء الحجر بنشتغل غرز أعمدة بلفة، بترتفع بالأسطر كده زي ما انت شايفة. يعني أنا بالنسبة لي هرتفع حوالي 7 أسطر فوق كل غرزة عمود بلفة. تمام، وبعد كده هرجع اوضح لك هنشتغل ازاي بعد كده، وهنكون الجزء بتاع الحجر دوت ازاي.
ارتفعت كده بالسبع اسطر زي ما انت شايفه، زي ما وضحت لك كده. طبعا انت بترتفعي على حسب المقاس بتاعك بالنسبه لك. تمام. الخطوه اللي بعد كده ببدا ان انا اقص الخيط، لاني هنشتغل جزء الحجر، وجزء الحجر بنشتغله في الجزء اللي في المنتصف من البنتي بتاعنا. تمام اهو كده بالشكل ده. طيب علشان تكوني جزء الحجر اهو زي ما وضحت لك ان الجزء الامامي هو نفس مقاس الجزء الخلفي، ادي كده السبع اسطر. تمام. طبعا انت يعني يوضح لك ان هنا الجزء ده اللي احنا اشتغلناه ان هو اكبر، لازم يبقى اكبر لان الجزء ده اللي احنا لسه هنشتغله مع بعض دلوقتي. طيب علشان نكون الجزء بتاع الحجر ده هنبدأ نشتغل ازاي؟ ببدأ اطبق القطعة بتاعتي. ادي القطعة بتاعتي قطعة مستقيمة زي ما انت شايفة كده، ببدأ اطبقها كده بالنص. بعد ما طبقتها بالنص كده زي ما انت شايفة ببدأ اطبقها كمان تاني بالنص تاني زي ما انت شايفة بالشكل ده. تمام. بعد ما اطبقها بالنص ببدأ ان انا اشتغل اعمل ايه بعلامة الغرز بقى. ببدأ اجيب اهو بعلامة الغرز ببدأ اعلم هنا. تمام. وبالعلامة التانية نبدأ نعلم الجزء اللي في النص، مش الجزء اللي على الاطراف، لا القطعتين اللي في النص. ادي قطعة وادي قطعة تاني اللي في النص كده، ببدأ ان انا اعلمها بالشكل ده اهو. طيب الخطوة اللي بعد كده هنبدأ نشتغل هنا من العلامة ديت للعلامة ديت. انا ببدأ اهو الخيط بتاعي ادي علامة الغرز هنا، بدخل في الغرزة اللي فيها العلامة وببدأ ارتفع باتنين سلسلة، والاتنين سلسلة ديت بعتبرها اول غرزة عمود بلفة. والخيط بتاع البداية ببدأ ان انا اجيبه على الشغل على اطراف القطعة بتاعتي كده علشان اخفيه واحنا شغالين. فهشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لعلامة الغرزة التانية بالشكل ده اهو، وبدخل وبعمل غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لعلامة الغرزة التانية بالشكل ده. انا كده اشتغلت لحد ما وصلت للعلامة بالشكل ده زي ما وضحت لك من العلامة للعلامة. الخطوة اللي بعد كده هنبدأ ان احنا نشتغل التناقص. التناقص ليه هنشتغله؟ علشان نكون الجزء بتاع الحردة ديت بتاعة البنتي. طيب هنشتغل التناقص ازاي وهنرتفع تناقص قد ايه؟ هوضح لك. انا كنت شرحت لكم جدول مقاسات البنتي بالتفصيل، هسيب لكم لينك الجدول في الوصف اسفل الفيديو. طيب الجدول ده هنحتاجه لايه؟ طيب هنا الجزء بتاع الحجر ده طبعا بتفرق من مقاس لمقاس. اوكي، بتفرق من مقاس لمقاس. بتفرق من مقاس لمقاس ازاي بقى؟ انا كنت وضحت لك ان هنا بتبقى 6 سنتي 8 سنتي، فكل مقاس بتفرق عن التاني في الجزء بتاع الحجر. فانا هرتفع بالاسطر لحد ما بتوصلي من التناقص لحد ما بتوصلي للجزء المقاس بتاعك المناسب للمقاس بتاعك. تمام، على حسب ما انت بتشتغلي المقاس بتاعك تحدديه. تمام. لحد ما بتوصلي المقاس بتاعك بناء عليه بتوقفي التناقص بتاعك. التناقص بتاعنا بقى بيبقى ازاي؟ باخد لفه على الابره وبنزل في الغرزه، وباخد لفه واطلع من الغرزه، واخد لفه واطلع من حلقتين، وباخد لفه وانزل في الغرزه اللي بعدها بالشكل ده، واخد لفه واطلع من الغرزه، واخد لفه واطلع من حلقتين. بيتكون عندي 3 حلقات على الابره، باخد لفه واطلع من ال3 حلقات. بعد كده بشتغل فوق كل غرزه غرزه عمود بلفه لحد ما بوصل لنهايه السطر. وفي نهاية السطر هكرر كمان التناقص بتاعنا. يعني احنا بنعمل تناقص في بداية السطر ونهاية السطر علشان يطلع معانا المقاس مظبوط بتاع الحجر. اوكي، هوضح لك كل ده دلوقتي اهو. بنشتغل في الجزء اللي في المنتصف، يعني ما بداية السطر عملنا تناقص، فبشتغل فوق كل غرزة بعد كده غرزة عمود ولفة بدون اي تناقص لحد ما بوصل لاخر غرزتين في السطر، واخر غرزتين في السطر هنبدأ نعمل فيها تناقص.
وصلت كده لنهاية السطر. ببدأ ان انا اعمل تناقص في اخر غرزتين دولت. التناقص باخد لفة على الابرة وبنزل في الغرزة واخد لفة واطلع من الغرزة واخد لفة واطلع من حلقتين، وباخد لفة وانزل في اخر غرزة واخد لفة واطلع من غرزة واخد لفة واطلع من حلقتين. الخطوة اللي بعد كده بيتكون عندي 3 حلقات على الابرة، باخد لفة بقى واطلع من ال3 حلقات بالشكل ده. والخطوة اللي بعد كده ارتفع ب2 سلسلة وباخد لفة وبكرر التناقص في الغرزتين دولت. التناقص بقى بيبقى زي باخد لفة بنزل في الغرزة واخد لفة واطلع من غرزة واخد لفة واطلع من حلقتين واطلع من حلقتين اللي بعدهم. بيتكون عندي 3 حلقات، باخد لفة واطلع من ال3 حلقات بالشكل ده. بعد كده بشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر برضو ببدأ اكرر التناقص بتاعي. وصلت كده لنهاية السطر، باخد لفة كده وهبدأ ان انا اعمل تناقص في اخر غرزتين بالشكل ده. تمام. فبكرر برتفع كده بالاسطر من التناقص. حبيت اوضحها لكم مره واتنين علشان تبقى واضحه معاكم. في نهايه كل في نهايه كل سطر برتفع ب2 سلسله وبعمل التناقص في الغرزتين كده بالشكل ده، اول غرزتين واخر غرزتين. بتكرري التناقص كده لحد ما بتوصلي لمقاس الحجر اللي انتي المناسب ليكي. تقدري ترجعي للجدول زي ما وضحتلك، الجدول المقاسات بناء عليه بتحددي مقاس الحجر المناسب ليكي. انا هكرر التناقص وهنرجع مع بعض نقفل الجزء بتاع البنتي بتاعنا. طيب انا كده ارتفعت لحد ما وصلت للجزء بتاع الحجر اللي انا محتاجاه. الخطوه اللي بعد كده هنبدا نشتغل حوالي من 3 ل4 اسطر فوق كل غرزه غرزه بدون تزايد. خلاص انا خلصت السطر وارتفعت ب2 سلسله. هشتغل فوق كل غرزه عمود بلفه غرزه عمود بلفه لحد ما بوصل لنهايه السطر بالشكل ده كده. تمام. ايا يكن عدد الغرز اللي عندك على حسب زي ما وضحت لك بتشتغلي المقاس، بتفرق من مقاس لمقاس. فانا هشتغل 3 اسطر. طيب انا 3 اسطر في الوش في الجزء الامامي و3 اسطر في الجزء الخلفي، فبيبقى معايا 6 اسطر علشان اكون الجزء بتاع الحجر دوت. تمام. بناجي بيتجمعوا ال6 اسطر لما بنخلص الجزء بتاعنا. برتفع ب2 سلسله وبعد كده بشتغل فوق كل غرزه غرزه عمود بلفه. هكمل لنهايه السطر وهرتفع كمان سطر بحيث عدد الاسطر معايا تتجمع ال3 اسطر، وهنرجع بعد كده نشبك القطعتين في بعض. هوضح لك ازاي. انا كده خلاص خلصت ال3 اسطر. هنبدا نكون نشبك الجزئين في بعض. هنشبكهم ازاي؟ اما بابره التنظيف او بغرزه الحشو. تمام. بس انت بتحددي الجزء اللي هو اللي هيبقى من جوه، يعني العدله من القلبه بمعنى اصح. تمام. طيب فادي كده انا حددتها. هبدا ان انا اشبك القطعتين. بدخل في الغرزه والغرزه المقابله، ادي الغرزه والغرزه المقابله للجزء اللي بعده على طول، الجزء المقابل ليه يعني او الجزء الثاني، وبنبدا نشتغل غرزه حشو، الغرزه والغرزه المقابله وبعمل غرزه حشو نفس الطريقه لحد ما بوصل لنهايه الغرز اللي عندي. كده انا شبكت الجزء بتاع الحجر. بدل ما اقص الخيط فقلت اشبك جزء الحجر كده بالشكل ده قبل ما اقص الخيط، وهنبدا نشبك الجنبين مع بعض بعد كده اهو. ادي كده وصلت لاخر غرزه، بعمل غرزه سلسله. ثواني، ادي فيها غرزه كده هنا نسيناها، وبنعمل اخر غرزه مع بعض وبنعمل غرزه سلسله علشان نأمن الشغل بتاعنا اللي هي غرزه الامان بمعنى اصح. وبعد كده هنقص الخيط بتاعنا. تمام. هنبدا برضو لسه مش هنعدل القطعه بتاعتنا لان التشبيكه بتبقى في الجزء الخلفي. هنبدا مع بعض دلوقتي نشبك الجنب ده، وهنشبكي بعد كده الجنب التاني بنفس الطريقه. هشبك معاكم جنب وهنشبك بعد كده الجنب التاني بنفس الطريقه. تمام. بنفس الطريقه كده لحد ما بوصل لنهايه السطر.
اهو القطعة كلها كده حبيت اوضحها لكم علشان تبقى واضحة معاكم، لان الجزء التاني هنشتغله برا الكاميرا، مش محتاجة ان انا اشرحه تاني، خلاص بتبقى الجزئين نفس الطريقة ونفس طريقة التشبيك بالظبط. حابة تعمليها بإبرة التنظيف بخيط وإبرة، يعني إبرة التنظيف بنفس الخيط اوكي مفيش مشكلة زي ما انت حابة، بس انا يفضل ان انت تعمليها بغرزة الحشو بتبقى امتن معاكي وما تفكش ايا يكن. تمام خلاص انا خلصت كده الجزء ده. بنعمل غرزة السلسلة وبنقص مع بعض كده اهو. هبدأ اشبك الجزء دوت وهرجع اوضح لك الشكل النهائي للبنتي هيبقى ازاي. انا كده شبكت القطعتين وعدلت البنتي بتاعنا، ادي شكل البنتي نفس الصورة، بس اللي بيفرق عن الصورة بيبقى فيه حزام. انا مش حابة يبقى فيه حزام، زي ما انت حابة هيبقى هتحطي له حزام. الحزام بيبقى عبارة عن غرز اعمدة بلفة بعرض الحزام اللي انت حباه وبتشبكيه، بس يعني انا ما برجحش، بس حبيت اوضح لكم فكرة البنتي اللي هو نفس الصورة بيبقى ازاي. طريقته سهلة وبسيطة جدا جدا وفي نفس الوقت مش هياخد منك وقت، والشكل النهائي للبنتي بتاعنا بيبقى بالشكل ده. وبكده بقى انتهيت من طريقة عمل البنتي بكل سهولة. ودلوقتي وصلنا مع بعض نهاية الفيديو، اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم طريقة عمل البنتي بطريقة سهلة وبسيطة. لو عندك اي ملحوظة او استفسار تقدر تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي اللينك موجود في الوصف اسفل الفيديو. ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي اللينكات موجودة في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله.